السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة لمسات. اليوم حبيت نشارك معكم كيفاش ندير الشربات. اول حاجة نديرها، عندي زوج حبات قارص نعصرهم، عندي كاس سكر، arôme تاع القارص، مغرفه كبيرة تاع حمض citrique ومغرفه تاع la vanille. اول حاجة نجيب هكذا bocal ولا نحط فيه هذاك ال jus تاع ال citron، نزيد له كاس تاع الماء، نزيد كاس سكر ونزيد هذاك حمض citrique مع مغرفه تاع la vanille، نحركهم bien ونزيد قيس نص مغرف تاع arôme تاع ال citron اللي يجي فيه لون، يعني اللون والذوق. نحركها bien ونزيد الماء قيس ريتلا وزوج كيسان هكذا ماء، نزيد لها باطه تاع ياغورت ذوق فانيليا، نحرك bien هكذا كما راكم تشوفوا. هنا نتحصل على الشربات تاعي. وصفة سهلة وسريعة بسيطة ويجي ذوق رائع. ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاع اليوم. الى عجبتكم ديروا لي j'aime وخلوا لي commentaire. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.